قدماي منستر سلام نافع نيلو تقدماي منستر أنصارهم كويني واقعهم نزولو هزبيو سلام كم زنافقو بعلي قليس زولو أب إثيوبيا 4.8 مليون برزواقع ساعات زعسر بريزيدنت حانت كلل مزرار برس خوينوم منقس فيدرال نتقراي لعل 31 بليون بر مديبو منقس فيدرال 526 بليون بر بجت دقاف نكللات دما أطريقو لهم ملو ليتي حيال دبداب النات خير حديرون أمريكا قبل الإيران حالو متقعتات أير مكيارا سحبو تهران ون عاطفاو متقعتات أكايد اللام كاب مغالا نبزحات زقرم مسرح تكنولوجي صارو درون تسميع اللهم تحتزعو كتتل درون منقسي إثيوبيا كم زركبو زقلزو مراحته وحات بسنكت زنسلالو حادقا درون مفتحي إزوالو سقمت كم زوسدو تسميع اللهم عند درستات تجراي هورايزون كتسمع تانيحهم نايزيوم من كالوتن زرزر لنا سناي مكتتال ملو ليتي حيال دبداب النات خايد حديرهم أمريكا قبل الإيران حيالو متقعتات أير مكيارا سعيبو تهران ون عاطفاو متقعتات كايد الله إيران دحر حموشت متقعتات أمريكا أبوش مت عرب نزركو وتهدراو معسكرات واشنطن إلاما جيرام بريزيدنت دونالد ترامب نيران بميسايلات أزيو بورتو كارما مخان دحر مفرح سراويت أمريكا بلعل تهران حناناي مفداي سقوم تفتصملهم بريزيدنت ترامب إيران نتخوينات مكراز تقبر سمعنا مقبال أزينا وحق زي وسيدا دحر موالو ناي كل تمعالتات نفس مكل خالمت كعتي كم زكايدة ما خلاي تزاز أمريكا قليت اللوم قبر ملس إيران أب بحرين كويت نزركو وتهدراو معسكرات أمريكا متقعت كم زفتسمت قليت الله أتنا مدبرات كرما حزب تمساسال متقعت إلاما كوين النيران كلتين هاجرات بترجعام زفتسمو متقعتي نتي أبور حميازياز تسمع مع المكراز تخصي أب حرقاتي وكم زليو زي قلت زلوم أمريكا نمكل خلا أير تهران رادارن كالوت مسالة ياتاتن دحر موقعة أبدوا وكفالت هاجر أبا كباب هرمز فنجراتات تسمع ملو مأخنات زينا إيران إسلاما وحالوا سورا بمصابو هرمز حالفا كل تمراخب نداد كم زتكعن حابيرن بزعبات متقعت بغضبز ترقاقت سنقريلن الزخون اللو مخنيات دما مأخنات زينا إيران مصابو هرمز نخل عينت مراخب ملو بملو تعاتيو دحر مسنحيوم انتخونا سينتكوم أبزوصو مقلسي نقداو مراخب قنا بمصابو هرمز حالفا اللوا دحرتي أبل علتن تانكراز تفتصم متقعتي ملو بملو معزاو اتمسمر واقع ندادي حافة بيلولهم لمنكو أبل نقدي إيسا متسعي دروق ندادي برينت بخلة ميتا وسيخلهم نحاد برميل $9.5 بسيحلو وانا صحف حورات هاقرات أنتونيو غوتيريز ما أخلاي مبراق نابزي من لسكلولاو يورد اللو كبل آتنكي قلهم أبزغروا أوان زقات مقجتات درجة عمز إن منكاي تراح أبركتو زجبرة يمثل أتمنكاي درجة عمز ناب ملوك كينات كعبي كنفكر يبلنان كلهم وجنات ناب دبلوماسيا وفتح كمتصلهم توسخ عمز أيدلن توسخي ما مخنيتا أيدلنيو قبل أبزوصو مجلسي حبير لهم والناس حفوا دو حرات منقصات أنتونيو غوتيريز منقص فيدرال نتقراي لعلي 31 بليون بر مديبو منقص فيدرال 526 بليون بر بجت دقاف نكللات عدالي لهم منقص فيدرال أبزردالو بجت 2019 نعسر تخلت خلات كلتم محدارات كتمان تبدأ جنزوا ودقاف مجمع يجزي كاب فرق تريليون بر نلعل كم زخونة تقليت لهم أبز حلف عمد كاب زرزر قوماز تقلل محدار كتمان دي سابا أبز فاينانسا ودقاف كوان تتخاتته أتستمد له متان جنزب جن 4 بليون بر أقوى أي خونة انتبهيلهم بجت عمد 2019 محدار كتمان دي سابا استمد بجنزوا ودقاف 74.5 مليون بر طرح كم زنورة إثيوبيان إنسايدر كابتي نعبالات بايتوس تعدل السند بجت ريو ولهم تم محدار كتما أبو 2017 عام تمرت كفيدرال منقص 5.4 بليون بر تمدي بنيرو بجت عامت 2016 نم محدار كتما دي ساعات تمدمت الجنزبون ل 5 بليون نيرو بزحزلو سند بجت كم زملخته أبز عامت نم محدار كتما دي ساعات تمدبت دقوم 5 سنة و3 بليون بر كم زبص يحبر
أبزمت بجت عمس العلمتن كل الأودقاف نكل الأوروميا استمدب خوينو كللاتهم حران سومالين بزرخوا ومتن دقاف كلاين سالسين درجة حيزن اللوا كللات أوروميان بجت عمس خلتشان عسرت شعتن استمدب دقاف حادميتن سوعان شعتن نتو 3 بليون بر بزحلهم كل أوروميا كابت منكس فيدرال نكللات زود قماز العالم سحيت كركب أزناي مجمريا يكونن أبززا زمزلو بجت عمد خلتشان عسرت شمونتن ميتن شمونتن نتو 4 بليون بر أبا خلتشان عسرت شوعتن دماش عن 4 نتو شمونت بليون بر زرخة بخلل أبلعلو درجة قما كابزاتو عمدها تغطير له بتمساسا كللهم حراك العايز العالمة اندقاف فيدرال كركب تانيحيوم كللهم حران زمت عمس تمدو دقاف حدميتن عسرت خلتن نتو 4 بليون بر بزحلهم كلنا تقرأ أبا زغط البجت عمس سانشو عتن نتو 9 بليون بر تمدي بلهم زمتن جنزب كابتي أبا خلتشحن عسر شو عتن زنبر 21 بليون بر زايديوم ناستا 13 عمتات أبا بجت فيدرال سالسايز عبي كل الخوين تسنها كل اللو بهرسواتن هزبتاتن نيروم أزينا ب4 كلات زبتنا كل الكاب بجت عمت خلتشحن عسر شو عتن جميرو بسالسايد رجاز حازة جن كل الصومال تكيلو كل الصومال أب بجت عمت خلتشان 19 بليون برتمدي بللو أزمتن جنزب كابزي أبز بجت عمت ندخل السمد متن جنزب ب10 بليون بر زايديوم أب بجت عمت خلتشان 18 كل الصومال سمدب 31.4 بليون بر كابتي أب خلتشان 19 عمت مرت كابز نورة ب9 بليون بر حلف اللوم بكللاو فاينانساو دقف نكلل صومال سعبان كللات دو إثيوبيان ماخلا إثيوبيان بقدم صعب 40 درجات سريعين اللوا اتن بريفرندم استمسرتا كللات مجمريا غزب 2017 ابزرزر بجت تخاتيتنين أبا تمساسال بجت عمت كلل دو إثيوبيا 15.2 بليون بر كمدبن كلو كلل ماخلا إثيوبيا 10.8 بليون بر تمدي بلو دحر خلت عمت نخلل دو إثيوبيا استمدد دغوما لعلت فوس يخون اب 36.5 بليون بر كلل ماخلا إثيوبيا تمساسال متن 30.9 بليون بر رخيب لهم بكلل أودقاف حمشاي درجة زحزت تقراي أبا زغطر بجت عامت 2019 31.3 بليون بر تمدي بلا ازمتن دقوما كابزي أبز عامت ندخل سمد دقوما ب10.4 بليون بر زايديوم كابا تغلالان تقراي حاوسون كللات تمدب 516 بر فاينانساو دقف زمت بجت عامت 98 ميتاو بكازنا منقص كم زشفن إثيوبيان إنسايدر زرعي سنديم ملخت اتسترف 8.9 بليون بر بحاجز بروجكت كم زشفن عبارات بايتوز تعدل سندي ملكت كابز متن جنزب توسخي شتوتات زلاغل معاتنا متكبار نعسر تخلت كللاتن محدار كتما دريداون 14 بليون بر بجت تدقاف كم استمدبه اتسندي حبر زناي بجت دقف اجرو بروسيسنج نسرح فترة كمون ابزواتات نزركون عناش سماخلواتن بروجكتات لمعات كابيتال موسنو نمتكبارن قطواو لوطن مرقاتن زحقزو كم زوعلون تقليت له كما تصبصاب إثيوبيان إنسايدر قدماي منيستر سلام نافقون نيلو اتقدماي منيستر انصارم كويني واغم زلو حزبيو سلام كم زنافقو قليس زلوم قدماي منيستر اسرائيل بنيامين نتانياهو حزب ليبانوس ابزم حلالفوناي فيديو ملختي نتي بإيران زدقف حزبولا نقول نقديفهم كخور بممحسان اتقجل لمستوقدت هاجر عدلاتا مودعتا يبلون يلوم ابت بانجلزኛ ዝተቀደሐን ኣብ ማሕበራዊ መራኸብታት ዝለጠፎን ቪድዮ ናታንያሁ ኢራንን ሂዝቦላህን ንሃገርካ ናብ ሕልሚ ቀትሪ ቅድመ ምቕያሮም ሊባኖስ ከመይ ከም ዝነበረ ተዘክሮ ጽባቐታት ካፌታት ዘክሮ እቲ ባህሊ እቲ ሰላም ወሲኹ ድማ እዚ ኩሉ ዝጠፈ ሂዝቦላህን ኢራንን ደጋጊሞም ናብ ኩናት ክጎትና ስለ ዝደለዩ ንስኻቱም ደቅኹምን ዝሓሸ ህይወት ይግባአኩም ኢሉ إسرائيل أبدوباو ليبانوس ناي مريت وتادراو سرحيتات أبزسفحاتلو زلاوان أبزحالف حيدة سمنات أستات 10,000 عبالات حزبولا 5 قتلو اتقدماي منيستر قيليت اللوم سراويت مكلخال إسرائيل تمارو عب تاريكاو كتمات تيروس أبزركب تكالات حزبولا متقعت نفرتون أكايديوم نتانياهو إسرائيل مساخاتكم أبو وقع يكونتن بمبال نحنا مساخ هاقركم جهوز حز بتزاز إيران سرح مريتكم تتغيمو أبلا الإسرائيل قبلش براو متقعت تفتسم حزبولا حينا أبو زلنا كبل حابير اللوم مقلت نتانياهو أكال نايتين حزب ليبانوس حزبولا حين مبتان زعلم استراتيجيكاوي سنة أمراو كينات كينو بزرما وشتاو تقامون هايتو قجلة نمتنا خارز علمي يتباهي للوم
نتانياهو بزعب حلوف تاريخ سلام بحل ليبانوس متكاسو نسميت حبرتسب ليبانوس المسحاب السدالو بوليتيكاو سلحيتيو تباهيلو يخون امبر سراويت اسرائيل بلعل ختماتات ليبانوس زفصمو زلو متكعات صعيبو اب ليبانوس ناغددت خي زلو سباو قلولاو عنو السبيلاو تحت غرصي نصوحات سلاماويان سبا زغتل متكعات اسرائيل اب زللوان خمس عينت دلي السلام اب حزب ليبانوس تقبالنت نمركب ازي خبير كخون يخيليو انا تبهاليوم اب ايثيوبيا 4.8 مليون برزواغا سعزا سر بريزيدنت حانت كلل مزرارب خوينو بريزيدنت كلل اوروميا አቶ ሽመልስ አብዲሳ በዓሉ ዝገዛ ሰዓት አበገጽ ማህበራዊ መራኸብታት ብዝለቶ ፈሰሊ አቃል ወብዛሓት ሲሄበሎ አበሰሊ ብንጹር ከም ዝረአት ፕሬዝዳንት ዝኣሰሩ ሰዓት ሮሌክስ ጂኤምቲ ማስተር 2 ሩት ቢራ ሞዴል ኮይኑ በዓለም ደረጃ በክብሪ ጽባቐን ዝፍለጥ ሰዓት እዩ ዋጋ ዕዳጋ ሰዓት ካብ 16000 ክሳብ 24000 ዶላር አሜሪካ ከም ዝኸውን ይግመት زمالت بناي حز شرف مليونات بر إثيوبيا كوينلو مالتيوم كاب مغالن بزحات زقرم مسرح تكنولوجي صار درون تسمع له أبتهت زوكت الدرون منقس إثيوبيا كم زركو زقلص مراحته وحات بسنكت زن سلالهم حرقا درون مفتحي زول وسقمت كم زوصدو تسمع له كاب خلت الشن 10 سنة متمرس جميرو بلا لتقرأ يستعوجت كوينات انتات سعيبوز تاعتاتو تكنولوجي درون أبا قرم جنبار سواتا قيار ويك جيم تشينجر كوينو تعذبنا يون تقرأ كبير واقع مسواتنت أخفيل وايوم بس دما مرحتو واحاتن وتادراو مرحنتو مسلمتاي كوينات انتحاسو بزعبا بطمخو علو زخلو تكنولوجي تات كوينات اب مدواتهم زيتيو نزب سراويتنا بحارقا اتيوم تواهيلو كساب حز كبرتو غساتات يغربالو ملوم سمعنت بريتورا فريسيولوم كابزا وجن دحر دما منقس فيدرال ابل تحسوتات سراويتو واحد كبت تمتكعتات دروننا كايد يركب از مغزلتان بزحات وانا استخايد سللا درون زخنه زو سميناو معراب تግራይ ከባቢ ሸራሮ በወገን معراب تግራይ ሸረሪና ዝተፈጸሙ ደብዳባት ድሮን ድማ መራሕቲ ዋሓትና ዝዝ ሰራዊቶም ኣብ ዝተፈላለዩ መድረኻት እንትምድሩ ሎሚ ከም ቀደም ከይመስለኩም እናበሉ ነጸላይ ነዝብሎ መንግስት ፌደራል ዘቅርብዎ መጠንቀቕታ ብግብሪ ተጻራሪ ኮይኑ ረኽቦም نهون عبلوم زوج حليت كوادرونات حيلاير إثيوبيا بسمايات تجراي بقندروس ختمة مغلى نازورا كم زحادرة في الفلاتنا كاب ختمة مغلى نجيرهم نالوم أبا كم زيز الشغل حركات درون بار مراته وحاز وصل وسقوم تصير درون أزرارا بخوين لو نحركات متكع درون مكل خالص سلطان وعات نراجع تكنولوجي درون كم زوجو تسمع له 400 مليون دولار وسأز تجبر له تكنولوجي أكسسوارز صار درون كبهاجرات مبرق أوروبا استجاز مخانو مقالة خمساته اتزينا ملكيتو نتعدق التكنولوجي بوانا نزمر هو مرحته وحات دكتور دبرسون قبر مكيل ويزرو فتلورك قبر زابهر حاون بلينر آتو داويت قبر زابهر المخانو متقالي له كاب أوروبا تجازيو مقالة من رقاف استجلسات بروجكت تخلات صار درون أبناء قدم كسر حيلاير إثيوبيا إز سمين إجروم براوز بهالخوا خمس خيدة زملكته اتزينا تخونا مرحته واحد زدنا قصوصيت اريلو توحيلهم ات بروجكت تكنولوجي فيل غيروز تبحالو خوينو ناب تግራይ زاتو درونات ديتكت غيرو كوكا كم زي قاله اتزينا ملكيتهم ات 400 مليون دولار وزا بمغبار كاو اوروبا زاتي تكنولوجي درون اوريجينال زي كونه ناي حسوت قرب هذا بطقم زوعالن كم زخونه ابسيتي نت تكنولوجي صار درون اب مغالو خوينهم انستول وي بتخكل اكسسر مليون كتخلو زخلو سوميا زي مهلاومن سعيبو كم تستحسبلو ناب سمايات تግራይ زاتوا درونات خقوصاصرن كخشفن ايكالن بعلو زخشف خوينو كم استرخبه اوران باتايمس صبصيبلو زيناتات تግራይ هورايزون كسمصنيحكم اب غصالي كالوت حدشت زيناتات حزنا خنملسينا سلام